إخواني خواتي السلام عليكم. اليوم إن شاء الله غنحاول نشوفو une petite introduction ديال Excel 2013 و bien évidemment entre 2013 و 2010 ما كانوش بزاف ديال التغييرات وما بين 2007 ابار كلكو بوطون هنايا اللي كانوا تزادوا واللي تعطاو هادوك لي بوطون اللي كيتستعملوا بزاف هما اللي خرجوا حاولوا يقربوهم للمستخدم ديال هاد اكسل 2013. دونك على بركة الله بالنسبة للناس اللي ما سعفهمش الحظ انهم يخدموا على هاد ان فيشي اكسل غنحاول نشوفوا ان بيتي رابيل. في الاول غادي نشوف شنو هي لاكاز، ولكن قبل غادي نحاول نديرو بيتيت انتروداكسيون ديال هادشي اللي كاين هاد لا باغ دي طاش اللي عندنا حنا هنا. دونك كاين هنا لا بارتي فيشي باش تكري ان نوفو فيشي، باش تحل الفيشي اللي ديجا عندك اكزيستون، باش تانجستري هاد الفيشي هادي اللي حنا خدامين فيه اكسيتيرا. هنا لا بارتي اكوي عندك فوالا هنا لا بوليس باش كتغير لا بوليس ديال الكتابه ديالك، اللون ديالها، تكبر لا طاي وتصغر لا طاي. دونك هادشي بحال الوورد وبحال لي لوجيسيال الصغار ديال مايكروسوفت اوفيس. هنا بنفس الشيء نيت. هنا بالنسبه لهاد الستاندار هنا كتكون على الفورما دو تكست، واش كدير ان فورما ستاندار يعني كتابه عاديه. مثلا عندي هنا 12، واش غتبغيتيها 12 تكون كتابه عاديه، ولا بغيتيها مونيتير يكون زايد فيها داك الدرهم، ولا تبغيتيها تكون بورسونتاج هي 1200 درهم، بغيتيها تكون على شكل ديال ساعه ولا ديال نهار، يعني لو 12 نهار لو 12 1900 وانت ديك الساعه كتغير اكسيتيرا. هنا كاين بزاف ديال الانواع ديال الكتابات والانواع ديال لي ميزون فورم ديال ميزون فورما ديال هذيك التكست ديالك لي سيزيتيه. هنا نرجعو للنومبر. هنا بالنسبه كتقلل في لو نومبر ديال لي ديسيمال بعد الفاصله، شحال بغيتي من بعد الفاصله، شحال بغيتي قبل الفاصله. هنا لا ميزون فورم كونديسيونيل دابا نحاولو نشوفها من بعد. هنا ميزون فورم ديال الطابلو، الشكل واللون ديال الطابلو اللي بغيتي ديرو باغ اكزومبل هكا طق هو كيصايب لك الطابلو اللي بغيتيه. هنا الستيل ديال لاكاز باغ اكزومبل غندير هنا فوق هاد لاكاز هادي تبدل ليها ستيل دو كاز اكسيتيرا. هنا دي ستيل، هاد لي ستيل هادو سون بري ديفيني مصايبين ديجا. بيان سور تقدر تصايب نتا دي ستيل ديالك وتعاود تدخلهم في هاد لا باز دو دوني. هنا كيف كيقولوا هنا هاد لانسيرسيون كتانسيري اون سيلول ولا تانسيري اون كولون ولا تانسيري اون فوي. هنا غنشوفو من بعد ان شاء الله. كاين سوا تخدم بهادي سوا كتخدم باشياء اخرى. هنا بالنسبه لا فورمول ديال لا سوم موين، دونك دي فورم ديال دو ستاتيستيك. هنا باش كتبغي دير لي سو اون با ا دروات اون هو ا غوش اكسيتيرا. هنا لو فيلتر الا بغيتي دير لي فيلتر ديالك، rechercher un mot ولا une cellule في الفيشي ديالك. وهنا خلاص هذه اون ابليكاسيون اخرى اللي عندي انايا انستاليها ما كاينلاش نشوفوها دابا. هنا غادي نحاول نشوفو نطرقوا لهاد لي زيليمون هادو اللي هما لي طابلو كروزي ديناميك اللي كيعاونونا بزاف لا بارتي اناليز دي دوني. وهنا خلاص لا كرياسيون ديال ان طابلو بحال هذا اللي شفتو لتحت كيعطيك هنا باش كتسيليكسيوني باغ اكزومبل طق كتلونسي لو طابلو ديالك. الوغ هنا بوغ لانتيغراسيون ديال اون ايماج، الا بغيتي تدخل اون ايماج من البيسي ديالك، هنا الا بغيتي تدخل اون ايماج اللي عندك فيها غير اللين ديال يو ار ال. هنا لا كرياسيون ديال لي فورم بحال هكا المهم عندكم في الوورد. من بعد غنطرقوا لهادشي كل حاجه بوحدها. هنا ستور ما عمري ما استعملتو، مي لي زابليكاسيون ديال لوفيس ستور اللي سون لي الاكسل. هنا بالنسبه لي غرافيك ريكوموندي الا بغيتي دير تصايب واحد اون كور ولا شي حاجه هما لو ديتاي ديالهم. هنا غرافيك كروزي ديناميك مي سور لا باز دي طابلو كروزي ديناميك. هنا هادو لي كورب هادو اللي ديجا كيتستعملوا بزاف. لي سيغمون سي تو فو سيغمونتي اون بارتي في هذاك لا باز دو دوني ديالك. لي ليان هايبر تكست الا بغيتي تدخل ان ليان هايبر تكست لا فوي ديالك اكسيتيرا. هنا دي زيكواسيون الا بغيتي دير لا فورمول دير فيها ماشي لا فورمول مي لا ميزون تكست دير فيها اون ايكواسيون ماتيماتيك. هنا لي سامبول تقدر تلقاهم تقدر تحتاجهم من بعد. الوغ هنا سي عندكم لا ميزون باج
باردون. دونك انا لا مارج ديال الورقه ديالك اللي غادي ديرها بوغ اون امبرسيون، دونك هادو كامل كتستعملهم في الامبرسيون. هنا بالنسبه لا كولور ديال ولا سميتو ديال لا فوي كامله والتيم ديالها. هنا بالنسبه لا لارجور ديال سوا ديال لا فوي اللي غادي تقدر اللي غتبغي تامبريميها لا ميز على ليشيل. هنا لا فوي دو كالكول سوا كتمونطري هاد الكوادرياج يعني هاد الخطوطه هادو. هنا لي زونتيت يعني هادشي ديال ا بي سي، هادشي اللي درت بحال هكا ما بقاش داك لي السميت ديال لي كولون وديال لي لين. وهنا درت غادي يبقى كلشي بيض، ما يبقاش يبانو دوك الخطوط اللي كيميزو لك اون كاز على اون كاز. هنا باش افونسي اون كاز تريكولي اون كاز وتاليني اونتر بليزيور كاز. هادو ان شاء الله غنشوفهم تما من بعد. هنا بالنسبه لي فورمول لي بلو دوموندي و لي بلوس utilisé سوا دي فورمول دو مات ولا ستاتستيك ولا لوجيك اكسيتيرا. هنا كاينين لي سميتو الا بغيتي كدير كوبي كولا ديال اون فورمول تعاود اون فورمول في اون اوتر سيلول في اون اوتر فوي، كتفيريفي لا كوريسبوندونس ديال هادوك لي كاز اللي استعملتهم باش تصايب هاديك لا فورمول. دونك هادشي كامل ان شاء الله غنشوفوه. هنا لي دوني سوا كتامبورتي دي دوني من اكسس ولا من الويب ولا من فيشي تكست ولا من دوطخ سورس. عندك هنا الا كنتي ديجا عندك دوطخ كونيكسيون باغ اكزومبل كاين ناس كيكونوا دايرين لا كونيكسيون اونتر plusieurs fichiers soit un fichier texte من Sage soit une autre application. هنا le filtre ديالك soit par ordre alphabétique ولا كدير filtre وكتحاول تختار شنو هو le filtre اللي غدير. هنا des filtres qui sont avancés par l'impression. هنا comment convertir une liste une colonne une liste. هنا هاد le type de liste la validation des données. وهنا كيفاش تقدر تغروبي دي كولون ولا دي لين وديسوسيهم وتكريي دي سو كولون دي سو جروب ولا سوا سو جروب كولون ولا سو جروب لين. الوغ بور لا بارتي ريفيزيون ما معروفه فيها لورتوغراف الا بغيتي تفيريفي لورتوغراف ديال داكشي اللي كاتب، recherche sur dictionnaire des synonymes, la traduction داكشي اللي كاتب، un commentaire pour expliquer علاش درتي هاد 12 par exemple درت 12 حيت هنا كيمشي ويجي على وديت لي نومبر دو كومونتير. هنا كومون بروتيجي اون فوي باغ اكزومبل هاد لا فوي هادي مبغيتيش بنادم يبقى يبدل هادوك لي فورمول كاين دي موين بور بروتيجي. هنا لافيشاج ديال هاد لاباج سوا نورمال سوا افيك دي صوت باج كيقول لك ها منين غادي هاد سميتو لامبريسيون فين غتحبس. هنا الزوم ديالهم غير اورغانيزي لي فوي فيجي لي فولي. دونك هادو كلهم غنحاولوا نشوفوهم ان شاء الله. هاد لي زيليمون ديفلوبمون هادو ماشي دابا بعاد شويه علينا حنا دونك من بعد نحاولوا نخدموا عليهم. انا بالنسبه لا كرياسيون سا روفيان او ميم بالنسبه لداكشي اللي شفناه في الاول. هاد لا بارتي كرياسيون تقدروا تلقاوها في دوطخ روبريك. دونك كنتمنى هاد لا فيديو الاولى نال الاعجاب ديالكم، وحاولوا تتبعونا على لاشين ديالنا ديال لو كابيني كونساي كوتشينغ pour plus d'informations, plus de formation aussi. Et n'hésitez pas si vous avez des questions à les remettre في les commentaires وان شاء الله غنكون فرحان باش انني نجاوب على جميع الاسئله ديالكم ونخدم ونعمل بالاقتراحات ديالكم سواء في التحسين في التطوير ديال هاد الفورماسيون اللي كنخدموا عليها دابا، او لا اذا كانوا عندكم دي كريتيك ولا شي حوايج اخرين. المهم اي حاجه مرحبا بكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.